سلام، كيفكن؟ معكن ريان، واليوم هيدا أول فيديو لإلي على اليوتيوب. اليوم بدي أعمل أكلة منسف الدجاج. حاستعمل فيها الفخاد والصدورة، كمان اللحمة المفرومة، بصل مقطع صغير، بصل مقطع بالنص، وشقفة حامضة للسلق، ومجموعة بهارات عديدة حنقولها نحن وعم نشتغل. هيدي مجموعة من الأغراض اللي حنستعملها، وكل شي بنستعمله حارجع لكم شو هو. منحط زيت بأرض الطنجرة ومنحميه، بس يحمى معنا كتير منيح منحط فوقهم الفخاد والصدورة. للمطيبات للسلق ححط 3 حبات هيل، 4 حبات كبش قرنفل، عودين قرفة، وورقتين غار، وكم حبة بهار أسود حب، وشقفة حامضة لتروح لي ريحة الزنخة، وقطع بصل مقطعة. وهلأ بنزيد البصل اللي كنت مقطعيتهم، وفوقهم كمان شقفة الحامضة لتروح ريحة الزنخة، والمطيبات اللي حكينا عنهم. وحزيد عليهم رشة بهار أسود، ورشة قرفة صغيرة، ورشة بهار حلو. بس يصير عنا هيدا اللون بنزيد مي سخنة فوقهم غمرتهم. وهلأ حطيتهم بمي السخنة، بتركهم على نار شوي قوية ليغلوا، بس يغلوا بوطي تحتهم وبتركهم لينسلقوا. بطنجرة تانية بحط شوية سمنة وزيت، وببلش قلل القلوبات اللي أنا بدي أحطها لأكلتي. بقلل القلوبات قبل، وبالزيت اللي قلت فيه القلوبات بشتغل فيه وبحط فوقه البصل واللحمة. هلأ بالزيت اللي أنا اشتغلت فيه بزيد فوقه البصل، وبقلبهم كتير منيح لحتى يصير لونهم تقريبا أشقر. وإذا بدكم فيكم تضيفوا فوقهم قرص ماجي على مرقة الدجاج، وإذا بدكم لا. منضيف اللحمة، ومنضيف فوق اللحمة ملح، منزيد البهار الأسود وبهار الحلو، رشة صغيرة قرفة. منزيد فوقهم الرز 5 كبايات اللي بنكون ناقعينهم قبل بوقت. منقلبهم كتير منيح، ومنرجع منزيد فوقهم المي أو مرقة الدجاج حسب انتو شو حابين تحطوا. بنتركهم على النار لمدة 20 دقيقة، وبنرجع بنحط فوقهم الدجاج والقلوبات، وبتكون أكلتنا جاهزة. ما تنسوا تعملوا subscribe للقناة وتفعلوا الجرس وتعملوا like للفيديو. صحتين وهنا.